ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصل لك كل جديد. حلقة من ضمن حلقات تاركات الفنانين. كل فنان اتوفى ساب ايه بعديه. في ناس ما سابتش حاجة خالص، في ناس سابت فلوس وراها. عندنا أول فنان في الحلقة النهاردة رشدي أباظة. اتوفى زي ما قلنا في مستشفى العجوزة سنة 1980. والدته ما حضرتش آخر يوم عشان كانت في خلافات بينها وبينه، وكان موجود بس نادية لطفي وبنته اسمت وحفيده اللي هو ابنه ابن اسمت بنته من الفنان أحمد دياب. التركة اللي سابها رشدي أباظة مزرعة كبيرة على مساحة 30 فدان في قرية 400 ضمن أملاك الأسرة الأباظية في مديرية الشرقية. ولقوه بيمتلك نص مصنع للستائر الحصير كان أنشأه مع قريبه المرحوم محمد طاهر أباظة اللي توفى قبله ب3 سنوات. وهو برضه زوج السيدة نبيلة أباظة اللي كان رشدي يتجوزها منذ شهور. يعني هي اتجوز مرات قريبه اللي توفى ده من 3 سنين، وبعدين طلقها بعد ان تأكد انه خلاص يعني قرب يتوفى بسبب المرض اللي عنده عشان ما تكونش أرمرة للمرة التانية. فانفصل عنها، اللي احنا ما نعرفوش ان هو انفصل عن نبيلة أباظة دي برضه. وبرضه اخر ممتلكاته كان بيمتلك نص محل بقالة في شارع ماسبيرو بالقرب من مبنى التلفزيون. بقالة بقى جبنة وزيتون وكده. وساب افلام من ضمن تركته برضو افلام ما اتعرضتش، منها فيلم الاقوياء من اخراج اشرف فهمي. اشترك معاه في التمثيل نجلاء فتحي ومحمود ياسين. اما اخر عمل اتعرض له بقى كان مسلسل تلفزيوني ما اكتملش للاسف، اسمه صفقة الموت. اسمه غريب شوية، خاصة انه ما اكتملش وتوفى فعلا وقتها. صدفة غريبة.